متوفر عندك. وضفت حبيبات شوكولا بيضة عطت لون لذيذ مثل الوردة طالعة. وهلأ بدي أقطعه. بتمنى انه تجربوها لانه عن جد لذيذة كتير وطعمتها طيبة، ويا رب تبين عندكم الطبقات. كل ما طولت بالبراد الطبقات بتبين اكتر وبتتحكمي بتقطيعها اكتر كمان. ان شاء الله تكون واضحة عندكم الطبقة. وهلأ لازم اكيد ندوق وناكل ونتحلى. عن جد منظرها كتير حلو وطعمتها كتير لذيذة، وأنا بحب هاي الحلا الباردة بشكل عام، كتير طيبة. بتمنى تجربوها وتنال إعجابكم، وبالعافية يا رب.